بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الهادي الأمين عليه أفضل الصلاة والسلام. حبايبي الحلوين في كل مكان داخل مصر وخارج مصر، تحياتي لكم جميعا. بحبكم في الله يا أحلى أخوات في الدنيا، وحشتونا أوي أوي. عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير في أسعد حال دايما يا رب. أولا بعتذر على صوتي اللي تعبان ده، لأن أنا تعبانة، كنت واخدة دور برد شديد وكحة بقى بسخونية بكده، يعني نزلة برد شديدة، يعني باين على صوتي أهو. بعتذر عشان صوتي ده. هنعمل النهارده ان شاء الله مشروب هيعالج الكحة والسعال والكحة الناشفة وطرد للبلغم، حاجة كده ما شاء الله. يعني مع ان انا كشفت برضه عند الدكتور واداني علاج واداني كده، بس انا عندنا انا لما الدور ده بيجيني الكحة بتفضل عندي، حتى الدور بيروح الكحة بتفضل عندي وقت اكبر. فطبعا انا كنت عارفة المشروب ده من زمان، كنت ساعات اجيبه وساعات ما اجيبوش. الدور ده بقى قلت اما اجيبه واشوف كده، وسبحان الله يومين اتنين كانت الكحة راحت للأمانة، يعني 95% الكحة راحت للأمانة، وربنا شاهد على كلامي. فأنا قلت بقى أفيدكم وأعرفكم المشروب ده إيه وبنعمله من إيه. حاجة بسيطة خالص، يعني حاجة لا بنشتريها ولا حاجة. تعالوا بقى نشوف المشروب ده عملناه منين. عملناه من ورق الجوافة. طبعا في شركات برضو بتعمل أدوية من ورق الجوافة ده. فوائد ورق الجوافة ديت بقى لا تحصى ولا تعاد، لنزلات البرد والمرضى السكري وأمراض كتير، يعني سبحان الله. وادخلوا على جوجل وانتوا هتستفادوا كتير من ورق الجوافة دي. طبعا ورق الجوافة دي بنجيبه بقى من الشجر أو من بياع الجوافة، برضه بيبقى عنده كده، هو بيبقى مزين به كده قفص الجوافة. هتجيبي منه كام ورقة كده وتغسليه، يعني كان في كام ورقة ايت وحشين استبعدته. طبعا ورق الجوافة دي في تراب، كمية تراب جامدة بقى زي ما انتوا شايفين كده. هنغسله بقى كويس وننقعه، لازم يتنقع عشان التراب ده ينزل منه، لان الورقة خشنة ومتعلق فيها التراب جامد. فننقعه كده ونغسله ونشوف ايه هنعمل ايه بعد كده. طبعا اهوت غسلنا ورق الجوافة، نقعته كم مرة، واخر مرة خالص نقعته حطيت له معلقة خل عشان لو في بكتيريا ولا كده. ما تغسلوش بقى تحت الحنفية كده وتقولي غسلته، لازم يتنقع عشان التراب. شوف منظر الورقة اتغير ازاي، ما شاء الله. طبعا انا غسلته اهوت، وبرضو حطيت كام ورقة كده في حاجة على النار وغليتها. طب بتغليها حوالي 5 دقايق كده على النار، وتسيبيه يهدى كده بالورق بتاعه كده، وبعد كده تشربيه او تسقيه لابنك او لجوزك، اي حاجة. يا ربنا يا رب يعافينا واياكم يا رب، ويشفي كل مريض. بأمانة مشروب سحري، طبعا الشفاء من عند الله اولا واخيرا. ثم ورقة الجوافة دي جميلة جدا جدا وفوائدها لا تعد للأمان. فحبيت افيدكم بالفيديو الصغير ده. طبعا بقى شايفين المشروب جميل ازاي، وما تحلوش بقى لا بسكر ولا بحاجة، مش محتاج تحلية. ايه رأيكم؟ حتى لو في نسبة مرارة بسيطة كده، بس ايه يعني ايه، سبحان الله للأمانة. انا ارتحت من الكحة يعني اكتر من 95% كمان، الحمد لله الحمد لله. وربنا يشفينا ويشفيكم جميعا يا رب. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده، فيديو بسيط كده. لو عجبكم بقى الفيديو ما تبخلوش علينا بقى باللايك والشير وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعتذر أخيرا على صوتي، وربنا يشفي مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين يا رب.